السلام عليكم. Bon, درنا من قبل منشورين، حلقتين تاع بينوا فيه بلي الكسكس جزائري، ما راهو حتى تاع بلاد واحدة اخرى، ما راهوش موروث مشترك. بصح دوكا نروحوا بعض التعليقات اللي حيروني، بعض الجزائريين شغل يحاربوا نفسهم. Bon, هذه وسائل التواصل الاجتماعي، تقدر ما يكونش جزائري، ولكن في الاغلب طليت على les profils تاعهم لقيت بعضهم جزائري كانه يحارب نفسه. دوك ندخلوا للتعليقات ونشوفوا. Bon, هنايا الجزء الثاني كسكس من اصل جزائري. تقدروا تدخلوا وتقراو كامل المنشور قبل ما تتبعوني. نروحوا الجزء تاع التعليقات. Bon, قبل ما ندخلوا الجزء تاع التعليقات نروحوا les statistiques تما شحال المنشور، شحال شافوه. Bon, انا نشوفوا شافوه 15421 لمدة نهار، réactions كانت 423. هاي ليك هكذا باش تكون شفافية. هم تعليقات، les partages و réactions، commentaires، j'aime، cœur والضحك. Bon, دوكا ندخلو les جزء المتعلق بالتعليقات ونبداو. درنا كاع les commentaires ماشي favoris. وايا هاي معايا كسكس جزائري، استهزاو باسمنا. هاليك تعطى عليه فرنسا ديبلوم تحضيرية مثل الصورة ويضحك. واش غنزيد لكم؟ هاي ليك طيب ماكس يا جدك. الكرة الأرضية الجزائرية، صافي مرتاح دابا. دابا لهجة مروكية دابا. مازالوا غير كسكس بلا ما نقول لك الكلمة هذيك نتاع الزليج. بداو الزليج، جيبوا جيبوا كلش. هادو النوايا الجزائريين، الجزائر اش تهضر معاهم هاد الناس؟ ما عندك ما تهضر معاهم. شوف، كلش واضح، الا تحب تغمض عينيك غمض عينيك. كي جا الفاس في الراس ومن بعد ها ها امه ضحكت من جهلها. كسكس موروث ثقافي مغاربي. هاي ليك دوكا خلاص كيما ولات ماشي تاعهم، دوكا حبوا كاع يديوها. يعني تعرف كيما هضرنا ومازال نهضروا، الرقي العصور الوسطى والحديثة يجيبها لك diplomatique. هو خاسر l'affaire، راحت له من يدو، ما عندوش ثقافة. نحينا لهم، نحو لهم كلش. هذا واش نخسر عليك. كي الكباش يحوسوا غير الماكلة نستمتعوا به، ياكلوا في العيد نذبحوه. سبحان الله، بسيط يا خويا، قعد في البساطة تاعك، روح تاكل وتشرب وترقد وتزوج، هذا ما كان، ما تدخلش روحك هنايا. هذا بليده بديتها مليح، جزائري جزائري يدوروا عليك normalement. هاي لك تريد اظهار الحقائق. نقول لكم هاي لك تناوله المغاربة في قرن، يجيب عفايس يهضروا بلا ادلة بلا والو. تقدر تحبس الفيديو وتقرا واش قال. هاد l'Algérien رجع الصرف اللي دار تعليق الفوق، قال له لو كان عندنا l'égoïsme ما ناكسبتيوش يكون هاد الاخر بارطاجيوه معكم في اليونسكو le plat هذا. La première trace du couscous لقاوها في الجزائر، معناتها الجزائر لقاوها، العالم كاع يقول بلي لقاو les traces، اثار كاع في الجزائر. قال لهم كيما le football، bon في العالم كاع البرازيل ومنا، ولكن الاولين اللي découvra في الانجليز. حنا la variété اللي كاينه parce que يدل على l'intelligence تاعنا والخير اللي عطاه لنا ربي ولي تساع و l'espacement تاع البلاد الى اخره. هذا suis d'accord معاه. وهذا تاني كو يطلب الادله، قال يهدر برك، روح ادلة قدامك في الانترنت وحوس. هذا رجع الادل الشهبوني، قال له الا نتوما راكم تقولوا باللي نتوما ال plat الاول تاعكم الكسكس، روح دير انت les recherches. انا نرجع لك من دوك، كيما نحينا لكم القفطان كيما نرحيو لكم كسكس. هذا جاب لهم حكاية واحدة اخرى، قال لهم باللي كسكس انفونتاوه يهود africains du nord. Bon, قال لك كاين plat يتشبه له اسمه سكينة ولا سكينه، bon ما على باليش. هذا المروكي قال له كسكس الوزان، جاب لي ربي منطقة في المروك، قال له sûrement était importé de l'Algérie، معناتها جابوه دزاير importé. زيد شوف معايا، شوف العجب والله. هذا محيرني هذا، ويقول plan l'Afrique du Nord du fond. قالنا لازم تحبسوها التمسخير. يا قول روح قولها المراركة، هادو داو كلش، داو كاع les patrimoines تاعنا، داو العالم كاع معروف، هم معروفين بتدليس. روح قولها لهم ليهم في المجموعة تاعهم و les groupes تاعهم والصفحات تاعهم. شي جاي هنايا الخاصة لخوتنا الجزائريين، شو ما عندكم حتى فايدة مع الجهة الغربية، الزطلة، prostitution نقولهاش بالعربية، والإسرائيل اللي تما. شوف ما نشابهوش كامل. كيما هذا وداير روحو حاجة كبيرة، قالنا الناس طايرة مع الذكاء الاصطناعي والتطور، نتوما مع الكسكس والبغرير. كيف كيف، روح قولها للمراركة، قولها لهم في المجموعة تاعهم، الصفحات والاخر. هذا راني متأكد منه جزائرية خواويست، دوها من عندي جايبها. الله اكبر. جالي تحير تلقى المراركة طايحين على الصفحات، داخلين يعلقوا يستهزاو. الجزائريين بعض حاجة قليلة تلقاهم يديفوندي وتلقاهم تكرر تاع التعليقات تاعهم. مراركة لا لا بقوة. دوكا ندخلوا للمنشور الاول، الحلقة الاولى، وكيف كيف نشوفوا شحال شافوها متابعين، شحال علقوا عليها، وكيفاش صدموا المراركة بقوة. وبعض الجزائريين نوايا يهضروا باش يهضروا، ما عندهم ثقافة في امور كيما هذه، ما على بالهمش الاهمية تاع الاشياء. هاوليك المنشور، تقدروا تقراوه كامل، توليو الصفحة، تقدروا تحبسوا الفيديو الان وتقراو كيما هضرنا مع الاول، تقراو وكي تكملوا كاع تروحوا للتعليقات وترجعوا عليهم وتردوا عليهم. وهاي لك المشاهدات، وندخلوا هنايا تشوفوا كاين 12 000 quelques اللي توشاو، معناتها دخلوا شافوا قراو. D'accord، هاي لك التعليقات وهاي لك الاخر. انا الصفحة تاعي ماهيش دايرها le plus d'argent، معناتها ماهيش نستقبل اموال، تشوفوا الشفافية تامة. ندخلوا هنايا، هنا رجعوا له لهاد المروكي. الجزائريين هذوك اللي يحبوا البراويه لم شبعونا تعليقات الفوق او قدامكم، رجعوا له هذا والتحتاني تانيك. ها راهو جايبه على ال virage طبق امازيغي كيما قال عمي تبون، اللي يشوفوها يقولوا تاعهم، واللي يسمعوا بها يقولوا ان فيها النص. راني 100% معاك، امازيغي بصح تاع الجزائر، امازيغي الجزائر ولا كيف يعيطوا المغرب الاوسط. ما كريمة دي حيرة قالت لك j'arrive pas à comprendre un couscous amazigh qui appartient un pays qui se dit arabe. Bon زعما شغل انا امازيغي، انا قبايلي، ما عندوش علاقة كاع بالهضره اللي كي تهضريها هذه، زعما شغل dit arabe. هما تانيك arabes، حاكمهم ملك جده رسول الله، العلويين هما يقولوا. احباب المراريك زيدوا رجعوا هذا الفوقاني اريانا شاك، الجزائر لم تكن موجودة، كانت فرنسا. Bon رجعوا لها نستناوهم. بلاد اكبر بلد مصدر للحمير في العالم، وبلاد مازالهم يستعملوا الزوايل في الطاكسي comme des taxis منا، وبلاد تاع 50% أمية. هاوليك باين قاري التاريخ ديال البيطاري الحامر، حمار يحكي على اخوه. المروكي ورجع زعما الجزائري، قلت لك الجزائريين لما يعانيو في التعليقات طايحين عليهم المراركة. لازم كاع تتعاونوا وتدخلوا كامل تونجاجيو، ما تخليو لهمش. هادي كريمة مازالها هادي j'arrive pas à comprendre couscous amazigh. Bon زيد جري ووريلنا هاد المرجع قدامك، تقدر تحوس وين حبيت، طابي غير جوجل ولا روح كتابات. صناعة عظيمة نفتخر بها. بالكسكس سنكون الأوائل في العالم، نحن في زمن تفاوت فيهن. يا ولدي روح ترقد على روحك، انت ما على بالك بوالو، انت عادو ما تزيرين القياد، هم داولك القفطان، داولك كلش، الزليج قالك تاعنا، انت ما عندك والو. راح رجع لهم ليهم جاي لينا هنايا. Bon بعد كاين وين نرجع لهم هنايا، ورجع لهم بعض المصادر وين يروح خسرش راسي معاهم. Bon, نزيدو نمشيو لتحتا, on va voir. ديما ديما جابر. Bon, اللي يحب يرجع لهم يروح مباشرة للرابط. هذا كيف كيف بالكسكس نكون الأوائل. حكاية الكسكس حدوة تازة مع حابين نرجعوها تازة جاية في المروك. أنا من الشرق الجزائري, نسموه البربوشة منذ زمن قديم ونجيبوه صورة أعراس الثمانينات هو موجود, نجيبو الشيوخ. Bon, هذا ويحكي معليش. اللي راك تحكي فيه الخر. Bon, هذا الا كان مروكي c'est normal. دوكا بانت باللي هذا موروث جزائري 100%. C'est normal يحبوا يرجعوا مشترك كيما قلنا من قبل, اللي شافوها تاعهم واللي سمعوا بها يسالوا فيها النص. ولا كان جزائري وبدا يدخلنا في المانيا باللي هولندا مشتركين ودول الخليج مشتركين, هاد الحكاية هذه خليها عندك. مع المروكي ما كاش اشتراك, تعطي له اشتراك يعاود ينحيها لك كاع, يطمع فيك, يطمس التاريخ. ماشي انت اللي تحكم, الاجيال الصاعدة ما يقبلوش. الا انت قبلت الاخرين ما يقبلوش. نتايا ديما نقول لك زعما هنا راه محايد, كاين اشياء بالمغرب وكاين اشياء بالجزائر. Non يا حبيبي, نتايا ما على باليش, بالك يماك مروكيه, بالك جزيري كايب, ما تخرجش عليك هاد الهضرة كاع. المهم رجعوا لهم في التعليقات, والحلقة الجزء الثالث خارج. السلام عليكم.